السلام عليكم. هاد الكرغوليه كتبت لي هاد الاسماء ديال قلت رسمي القفطان في الجزائر. ماشي مشكل، انا عطيتك فرصه، قلت لك واش نشوفك في ال commentaire ولا فيديو، ما بغيتيش، donc انا نطلعك فوق الماريه. بداو باول رسام جون فرانسوا بورتال، اللي هو هذا، عنده رسمات شهيرة جدا. الرسمة الاولى bien sûr كاين تريست رجعته كله جزائري، كاتبين فيها Algérie. الرسمة الثانية حتى هي كاتبين فيها Algérie. نشوفوا دابا الاصل، ها هو الاصل Tanger، وهي نفس المرأة اللي راسم في كاع les tableaux ديالو. ها القفطان المغربي Artnet، الا ما كتعرفوش شناهي Artnet قلبوا عليه، راه عندكم جوجل. Jeune femme jeune marocaine en rose. نمشيو الصورة الثالثة، نفس المرأة، نفس المرأة، Femme marocaine mauresque de Tanger. نمشيو للرسام الثاني جون بابتيست، راه déjà هضرت عليه في واحد la vidéo، من اكثر الرسامه اللي متقن لكم التسرويله ديال سنبل الاغا ديالكم. ما عنده حتى شي رسمه فيها القفطان، كلهم فيهم السراويل المتسرويله. عنده واحد الرسمة وحده اللي على ما يبدو مرسوم فيها القفطان، هي هذه، شفرتوها وحطيتوها في ويكيبيديا على اساس انها قفطان البهجة، alors que هي في الاصل ديالها ما مكتوب فيها حتى شي هوية، مكتوبة فيها orientale tenant une rose. وانتم bien sûr داكشي اللي مغربيين كتشفرو وكديروا فوق منه الراية ديال الجزائر، عاد داكشي اللي مجهول الهوية bien sûr غادي يولي ديالكم. المهم هاد le tableau بينو وبين le voyage اللي دار جون بابتيست l'Algérie 8 سنين، يعني كاع les tableaux ديالهم اسمهم في l'Algérie الا هذا اللي بينو وبين le voyage ديالو 8 سنين. الرسم الثالث ما لقيت عليه حتى شي حاجة، لقيت بحال هاد التصاور وبزاف ديال التصاور ديال النساء جزائريات عاريات، ما بغيتش نحطهم. انا نعطيكم واحد ال cadeau اخر، اوجين دو لاكروا، من الرسامه اللي كتخافوا منهم لانه حتى هو من اكثر الرسامه اللي وثق لكم السروال ديالكم، السروال والغليله. Par contre الرسامات ديالو في المغرب فيهم القفطان. 1850 القفطان، une juive marocaine à Tanger، القفطان. وما تبقاوش تهداوني انك نتوما عارفين والو، وتابونا pour plus de vidéos.